طيب هذه واحدة من هذه مضخة منزلية بيستعملوهم في تطبيقين، يا بيستعملوه في تطبيق، يعني لهم two applications هذول على فكرة. وطبعا هاي centrifugal، كلهم اللي موجودين centrifugal، وعادة هذول معمولين على ضغط منخفض من 200 و 250 ل 300 PSI عادة، او 250 يمكن 250 ل 300 PSI. هلا بنطلع ال PSI ونشوف شو ال head اللي بنحكي عنه احنا بالمي، ها؟ فاهمين علي؟ هلا بنقدر نشوف. هلا هذول عادة ال applications تبعتهم يا اما to transport fluid from one location to other، في الحالة هي عمالي برفعه انا، وفي البيوت بنستعمله كثير ك booster. booster ايش يعني؟ اذا عندي انا مثلا مكان فيش عندي غير طابق واحد في البيت، المي ضعيفة ضعيفة لانها مخزنة بال tank، وال tank مش مرتفع غير طابق، يعني كم متر؟ 2 3 متر، فالمي افتح الحنفية بتلاقيها نزلت ضعيفة، شو بيعملوا؟ بحط لها booster، بروح بركب مضخه، فلما تفتح طبعا هاي ال booster فيها flow sensor، ما بضلها شغال المضخه طول الوقت، بس انت تفتح الحنفية بنزل شوية مي في البداية، المي هذه بتنزل بتحسها ال drive تبع المضخه بشغلها فبتشتغل، رد تسكر الحنفية بتطفي ال booster. فعاده هذول مستخدمين، هذول ال two applications مستخدمين في هذول، بدي اشيل هاي عشان اذا هذول معظم ال applications تبعون هذول ال pumps. خلينا نرجع الان نشوف لو احنا بدنا نطلع هذول ال centrifugal pumps يستخدموا تقريبا ل pressures من 250 ل 300 PSI. بدنا نشوف شو ال heads اللي هم بيقدروا يجوا عليها، رح نعمل الحساب هذا ونطلع عليه بعدين. نطلع على هاي ال pump. اول شيء هون عندي هلا بعرف ليش هو مستخدم هاي الاشارة اللي هي ال equal، هي from to ال range تبعه، فهو لاحظوا ال centrifugal pump في لها range بال head وفي لها range في ال flow، ما بتعطيني، ما بقدرش اقول ايش ال head تبعها بدون ما اعرف، او ال flow تبعها بدون ما اعرف ال head. فهون ايش عمال بقول؟ عمال بقول اذا ال head كان انت بتضخه، طبعا هو بتوقع بيحكي عن مي هون، احتمال كبير انه بيحكي عن مي، لان بهمني اعرف حتى احول من head ل pressure لازم اعرف rho. على 10 لتر per minute 22 متر. خلينا نطلع هذول نعمل حساباتهم. فلما بقول انا 10 لتر بال، اذا ال flow خلينا نسميه Q 1 يساوي 10 liters per minute، ونحول هاي ل cubic meter عشان نحسب ال power. بدنا نشوف ال power، ال water horse power مش ال brake horse power، رح احسب ال water horse power. هاي بتساوي 1 لتر، وانا عندي كل 1000 لتر بيساوي 1 متر مكعب، وعندي الدقيقة 1 minute تساوي 60 ثانية. راح يطلع معنا هذا الرقم اللي هو 1 على 6، 1 على 6000 متر مكعب بالثانية. هاي Q 1، ومع Q 1 في عندي 22 متر، يعني هذا عمال بقول لي انه لما ال head يكون 22 متر، اذا انت عمال بتحاول تضخ المي وهذه معمولة لمي 22 متر، ال flow اللي بتتوقعه على 22 متر head هو 10 لتر بالدقيقة أو 1 على 6000 متر مكعب بالثانية. لكن إذا أنت نزل ال head عندك ل 14 متر، قديش بيرتفع ال flow؟ 80 لتر بالثانية. خلينا نحسب ال flow الثاني اللي هو Q2، و Q2 راح يكون بدال 10 راح يكون 80، فبضرب هذا الرقم في 8 بصير 8 على 6000 متر مكعب بالثانية. أو إيش ممكن نختصرها هاي؟ أظن بتصير هاي 1 على 750 حتى يتأكد. إذا هي عندي two flow rates. خلينا نشوف H1 ال head 1 تبع Q1 قديش كان بيساوي؟ نحوله ل pressure. شو رايكم نحوله هذا ل pressure؟ فعندي أنا 22 متر، فعندي H1 بتساوي 22 متر، إذا P1 بتساوي 22 مضروبة في 9.81 في 1000، وتساوي كم باسكال؟ هاي تطلع حتى يحسبها يشوف. والرقم الثاني H2 عندي 14 متر، إذا P2 بتساوي 14 في 9.81 في 1000، وتساوي كذا باسكال. الأول قديش؟ 215 كيلو. 215 كيلو باسكال فاصلة 8 فاصلة 8 كيلو باسكال. كيلو باسكال. والثانية 137.3 103 130 37 فاصلة 3 كيلو باسكال. 3 كيلو باسكال. طيب اذا هون السؤال، ايش ال output power اللي هي بنسميها، في ناس بسموها fluid horse power او water horse power اذا بدكم، اللي هي ال useful mechanical fluidic work اللي انا عملته بال system. فهو هذا راح نسميه capital P 1، انا هاي كان لازم سميتها small p، هذه small p انها pressure، وهاي capital P اللي هي ال power. P 1 شو بتساوي؟ ال units جاهزة عندي، مضبوط؟ ايش ال units جاهزة؟ cubic meter per second وباسكال، اذا ضربتهم الاثنين في بعض راح يعطوني ال power اللي هي ال water horse power اذا بدكم. حتى اميزها عن ال brake horse power، ال brake horse power اللي هي ال power تبعت المحرك، هذه water horse power. طيب اعطوني الرقمين هذول، نضرب الرقم الاول بالاول، فنضرب Q 1 في H 1، ما تصيرش اضرب طبعا Q 1 في H 2 لان بصيروش مع بعض، بصيروا الاثنين اللي بصيروا مع بعض simultaneously هو Q 1 H 1 اللي هي 1 على 6000 مضروبة في 215800. هذا رح يطلع معي بالواتس، قديش هذا قيمته؟ علي صوت. 35.9. 35.9 فولتس. قديش ال input electrical power؟ نص horse power، ال horse power 750 تقريبا او 746، فالكيلو وات 370 واط. عم بحط انا في ال system 370 واط، قديش عم بيطلع معي useful؟ تقريبا 10%. فال efficiency هون واحد بتساوي approximately 10%. الكل فاهم ليش 10%؟ عم بحط انا في المحرك في ال electrical motor اللي هو single phase، احتمال كبير هذا single phase induction motor، عم بحط فيه 370 واط، عم بيطلع معي useful power حوالي 36 واط، 36 على 370 تقريبا 10%، اقل شوية 9% 9%. طيب نشوف ال efficiency الثانية، ال efficiency الثانية اللي هي Q2 في H2، ف Q2 في H2 اللي هي P2 تساوي Q2 في H2 وتساوي 1 على 750 مضروبة في ال pressure الثاني اللي هي 137300، وهاي قديش تطلع بالوات؟ 180 83 واط. هاي احسن شوي مش هيك؟ قربت على 50%. فعندي eta 2 بتساوي 180 83 على 370 واط وتساوي تقريبا 49، شيء زي هيك. اظن حوالي 49. مضبوط؟ 49.4. okay. شو رايكم بهاي الارقام؟ Very low. وبتتغير بال flow، بتتغير على operating point من one operating point to the next. فاذا اجينا اخذنا هذا الرقمين هذول، خلينا نوقف الفيديو.